أبنايلوم زمن كرمتين الزكاير مرها قبر حملة عصر ساينساو منقد الصعبة مدلوات فلسن مفلاي مريتن الناس سالت أمخانو مينيسر قبرنا أفليتو ديتا مينيسر قبرنا بروفيسور إياسو إلياس نقل قالو زين إثيوبيا كم زقلتوه ننايلوم زمن ورح كرمتي مرها قبر حملة عصر سفحت مدلواتن سراحت مفلاي مريتن الناس سالت أكم زركب حبيروم أبز حلفو عمتاز تسالت وتكباراتون أب كلهم كابتات مقوحقوح مريتن كنكي زعارق مريت راقماي حملة كلبس زدرقوا وحاز ترباتاتن هايقتاتن نكملسو أخيلو يلوم كمدما أبوان حاجاي اتهزب بحابار عب سرحو سرحتي شوفان دن نكوسخ بمقبار عنتو لو تكواب أير نمتصوار مسارت منبارو حبيروم بقاورات طر يكاتت أور حاجاي طرن لكاتيتن تهزب مصيو خمت المود سرحت حلوة معين حمد الناصرحة وحج تتقعم قوابيتات تفاسد زلمعلو أقباب الناصرحة مزت حيزون حملوا آسر زي تتخلق قوابيتات النافلة يركب كساب حزي لعلي شمونت هكتار مريت تفليهم زوب قوابيتات كارتا بمدلاو أقمامت مريت نايم مفلاي سراح ناتسرح يزركب የማድረግ ስራ እየተሰራ ይገኛል بتوسخ ድማ ኣብ 1929 ሽሕ ጣብያታት ፈልሲ መንግስትን ውልቀን ምድላዋት ፈልስና ተኻይደ ከም ዝርከብ አልዒሎም እቶም ፈልሲ ዝዳለውሉ መንገዲ ሳይንሳዊ ኸይዲ ዝሰዓበ ንክኸውን ክትትልን ሓገዝን ተገበረ እንትትኸውን ዝተጀመረ ስራሕቲ ተጠናኺሩ ክቕፅል እዩ ክብሉ ገሊጾም ንዝመጽእ ክረምቲ እውን ንዝተፈላለዩ ግልጋሎታት ዝውዕሉ ሃገር በቆል ፈልስታት ሓዊሱ ናይ ጽባቐ ፈልስታት ኣሕምልትን ፍረምረን ንምግብነት እንስሳትን ንልምዓት ደንን ኣብ ዝውዕሉ ጠመተ ገይሩ እናሰርሐ ይሎም 229 ሺህ ከባቢ ጣብያታት ፈልሲ ኣመላእ ዝሃገር ለው እዮም 60 ሚእታዊ ናይ ውልቀ ሰብ እዮም ከባቢ 438 ሚእታዊ ድማ ናይ መንግስቲ እዮም እዞም ናይ መንግስቲ ጣብያታት ፈልሲ ምጥንኻር ማይ ንክህልዎም ምግባር ኣድላይ እዮም ችግኝ ጣቢያዎች ማጠናከር ውሃ እንዲኖራቸው ማድረግ